مرحبا، معكم الشامي. and he's officially amazing. اليوم اسم الشامي دخل العالمية. جملتك بتحكي كتير. اليوم الشامي دخل العالمية. ما بعرف شو في شي بيوصف هذا الشي اللي انت عم بتقوله، لانه هو لطالما كان حلمي اقدر امثل حالي ومثل كتير ناس بحبهم. فاقد الشيء يعطيه. الشي اللي يمكن فكرت انه فقدته كل حياتي انا وصغير، حسيتني فقدت الحب. كتير اشياء فقدتها انا وصغير. قررت انه اي حدا بدي اقابله حتى لو ما بعرفه اقول له حبه حلو. بحب الموسيقى من انا صغير. كانت اللحظة الفارقة هو موت اخي عمر الله يرحمه، لحد ما قررت اني اكتب ولحن اول غنية واتعلم اصنع الموسيقى بالبيت، وبلشت وبعدنا هالقد الموضوع. كيف بدفع حالي لحتى استمر؟ لما بعرف انه انا عم بعمل شي كتير منيح، مش بس لإلي، لكتير ناس، ولما اشوف وين كنت وين صرت خلال هذا الوقت، والاجتهاد اللي عملته وين نقلني، فبعرف انه انا على الطريق الصح. وهذا الشي بيعطيني خوف من اني اوقف، لانه انا لا، بدي يكون دائما منيح انا والناس اللي بحبهم هيك. والانسان ما في فخر اكتر من كونه بيقدر يمثل بلده وبيحطه على خريطة العالم. وما تفكروا انه نحن ولا بنص الطريق، نحن على قد ببدايته. يمكن كانت البداية شوية هيك حلوة كتير وفيها صخب، بس الطريق هاد بعده كتير طويل وحنصنع فيها كتير اشياء حلوة. بتعرف، عم فكر اذا في اهديها لحدا، بس ابدا ممكن اهديها لعمر الله يرحمه، لانه هو اللي خلاني اندفع اول مرة لاصنع موسيقى.